لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي دائما تتوصلوا بالجديد القناة. إذن غنتكلمو على الدوال اللوغاريتمية اللي هي ln x. هذا الجزء الأول من الدوال اللي عندنا هاد السنة هادي. كاين الدالة اللوغاريتمية اللي كنعطيوها كما كنشوفوا هذا ln x، وغنتكلموا على الدالة الأسية في الفيديو المقبل إن شاء الله اللي غتشوفوه غادي يكون في القناة. هو الجزء الثاني ديال هاد الدوال هادو. فأول حاجة كنتعرفوا على هاد الدوال خاصنا نتعرفوا على ما يسمى بمجموعة التعريف. مجموعة التعريف ديال هاد الدالة هادي، يعني هاد الدالة عندها مجموعة التعريف ديالها. يعني هنا الشرط من الشروط ديال الالان هو خاص يكون داخل الالان هذا داخل الالان ياك مالو، خاص يكون أكبر قطعا من الصفر. يعني هذا داخل الالان الشرط من الشروط ديالنا خاص يكون أكبر قطعا من الصفر، بمعنى أن مجموعة التعريف دي دو اف هي صفر إلى بلس لانفيني. هنا علاش مفتوح هذا المجال؟ لأننا كنقولوا قطعا، ما عندناش أو يساوي باش نغلق المجال. يعني نردوا معايا البال، مفتوح علاش؟ لأنها قلنا قطعا. وهنا ممكن يكون عندنا إكس أكبر من الصفر، يعني أن الأرقام كلها الموجبة، يعني من صفر لبلس لانفيني. نتكلموا على المثال الأول. مثلا المثال الأول نتكلم هنا على الدالة اف دو إكس كتساوي لنا ln إكس زائد واحد. هنا معطيات تنظيمية إكس تنتمي إلى آخ، بحيث هذا كما كنقولوا داخل ln، كيف ما قلنا القاعدة مالو قلنا داخل ln، هذا داخل ln يعني إكس زائد واحد خاصها تكون أكبر قطعا من الصفر. هاد واحد لا حولنا للطرف الآخر غيصبح ناقص واحد. إذا هنا إكس راه كيقول لي يا أستاذ لا راه قلتوا لينا الصفر. لا، قلنا حنا إكس أكبر من هذا الرقم اللي عندك هنا. هو شرط خاص يكون هذا موجب، ولكن قلب لي أنت على إكس شنو؟ يعني ماشي ناقص واحد كاين أنه سالب، لا عوضنا ناقص واحد، وناقص واحد راه مفتوح، يعني ما عنديش حق نعوض ناقص واحد، يعني نعوضو بأرقام أخرى اللي حداها. فعندما نقول مثلا ها هو موان انفيني وهنا بلس انفيني، كناخذ الرقم اللي كيخرج لي كنحطو في الوسط. ها هو ناقص واحد، نقولوا ناقص واحد. فالا قلنا ناقص واحد شنو كيعني هذا؟ كنقولوا واش اكس اكبر او اصغر. الا كانت اكس اكبر كيعني هذه المنطقه هذا اكس اكبر، الارقام الكبر من ناقص واحد هي هذه، يعني من ناقص واحد لبلس لانفيني. صافي، هذه هي ديفينيسيون اف. المثال الثاني عندنا اف دو اكس 3 اكس زائد 2 ln اكس. هنا غيقول لي يا استاذ واش عندنا الحق نديروا المجال مجموعه التعادل هذه ومجموعه التعادل هذه؟ لا، غنديروا مجموعه التعادل ln اكس. علاش هذه؟ لان هذه اغ والصغير هذا هو المجال الصغير اللي كيتحكم في الكبير. اذا كان عندنا المجال كامل هو هذا اغ من موان انفيني لبلس انفيني، وحنا عندنا مجال اخر هو صفر بلس انفيني، اذا هذا التقاطع ديالهم يعني هو الصغير صفر بلس انفيني. لان غنقولوا اكس تنتمي الى اغ، بحيث هذه اكس هذه اكبر قطعه من الصفر، وهنا كيديني دائما مباشره الى المجموعه التعريف اللي هي صفر بلس لانفيني. واضحه الفكره. المثال الثالث اللي عندنا كنتكلموا عليه هو مثلا عندنا اف دو اكس كتساوي 5 اكس زائد ln ديال 2 ناقص اكس. هاكاك كما قلنا اذا كانت عندك داله مجزئه كناخذوا المجال الصغير اللي هو هذا اكس تنتمي الى ا، بحيث 2 ناقص اكس اكبر قطعا من الصفر، يعني هذا خاصو يكون اكبر قطعا من الصفر. اذا هاد 2 حولنا للطرف الاخر شنو صبحت عندي؟ ناقص 2. ها هي ناقص اكس اكبر من ناقص 2. كتعرفوا معايا قاعده، ما يمكنش ليا يكون عندنا حنا كنقلبوا على اكس ولا كانت اكس مضروبه في عدد سالب الرمز يتغير. حيت باش من ناقص الاكس نتحول لاكس خصنا نضرب في ناقص واحد، ولا ضربنا في عدد سالب الرمز يتغير. قاعده مثلا الى عندك ا كبار من بي وضربتي في واحد العدد سي اللي هو سالب، رقم سالب، فغتولي ا سي اصغر، كاين الرمز كيتقلب من بي في سي. هادشي اللي وقع لنا هنا. فاش ضربنا في ناقص واحد باش نقلبوا على اكس، ناقص واحد عدد سالب، فناقص واحد في ناقص اكس هي اكس، وناقص واحد في ناقص 2 هي 2، والرمز تغير. اذا عندما يتغير الرمز لاحظوا معايا الان، ها هي موان انفيني بلس انفيني، هنا غندير 2 في الوسط، هاي 2 خرجت لي هكذا في الوسط. واش عندي اصغر ولا اكبر؟ واش عندي اكبر منه ولا صغر منه؟ لا، عندي صغر. ها هو اذا المجال هو موان انفيني 2، موان انفيني 2. هذه هي دي دو اف كما كنشوفوا موان انفيني 2.
هنا عندما نتكلم على النهايات ديال الدالة اللوغاريتمية اللي هي الان، خاصنا نعرفوا ربعات النهايات مهمين بزاف عندنا في التمرين. اذا مثلا فالليميت ديال اكس تؤول الى بلس انفيني ديال الان اكس، يعني هذا داخل هذا داخلي، ها هو اكس يؤول الى بلس انفيني، هذا يؤول بلس انفيني، فالان بلس انفيني يعني الان اكس عندما اكس تؤول بلس انفيني كيعطينا بلس انفيني، يعني الان ليميت ديال اكس تؤول بلس انفيني في الان اكس بلس انفيني. انا عاودت مع الهضره، عندنا جوج ديال بلس انفيني، مره كيعطينا بلس انفيني ملي كيكون بوحدو، ومره كيعطينا صفر ملي كيكون عندنا الان اكس على اكس، يعني هذا الرقم اللي عندك هنا، هذا اللي عندك هنا واللي عندك هنا، شينا اللي عندك الان اكس بين قوسين اكس زائد واحد، وهنا عندك اكس زائد واحد، يعني هذا بحال هذا بحال هذا، فالليميت ديال بلس انفيني كيعطينا زيرو، كيعطينا اش زيرو. اذا بلس انفيني عندنا قلنا جوج، وحده كيعطينا بلس انفيني ملي كيكون الان اكس بوحدو، و الان اكس على اكس في بلس انفيني كيعطينا صفر. صفر عندما يؤول اكس الى صفر بحيث اكس اكبر من زيرو، هنا بالنسبه للناس اللي كيفهموا شويه كنقولوا هنا زيرو بلس، ممكن نكتبها اكس اكبر من زيرو، او لا كنديروا اكس تؤول الى زيرو بلس، ها في الالان اكس اش كيعطينا موال انفيني. ما نبقاش نفكر بزاف، ما نبقاش نسول علاش وكيفاش، هذه قاعده عندما يؤول اكس هذا الى زيرو يعني اكس كبر من زيرو موال انفيني. وعندنا قاعده ثانيه في الحاله ديال زيرو، كنقول الى عندي اكس الى زيرو و اكس كبر من زيرو فاكس الان اكس كتساوي زيرو. شتي هنا مثلا هنا عندك اس 3 اس 4 ما كيهمناش، بحال حتى هنايا تكون اس 2 بلس 3 بحال ما عندناش مشكل في القاعده هذه، في القوه هنا ما كيهمناش، فاكس الان اكس كيعطينا صفر. شحال من حاله قلنا هنا؟ ربعه الحالات، ما صعيبش عليا باش نشدهم. ندوزو الامثله باش نفهموا شنو كنقول. الامثله يعني خاصكم نتوما تحبسوا هاد الفيديو وتسجلوهم عندكم وتخدموه من راسكم بتطبيق هاد القواعد باش تعرفوا واش فهمتي ولا ما فهمتيش. يعني هنا كنقولوا ليميت ديال اكس تساوي الى بلس انفيني ديال سا اكس زائد 2 الان اكس، وعندك اكس تساوي الى الصفر بحيث اكس اكبر من الزيرو في سا اكس زائد 2 الان اكس، وعندنا مثال ديال ليميت ديال اكس تساوي الى الصفر بحيث اكس اكبر من الصفر ديال 5 اكس زائد اكس الان اكس، وعندنا المثال الرابع هو اكس تساوي الى بلس انفيني ديال 7 اكس زائد 8 اكس الان اكس. وكاين المثال الخامس اللي هو ليميت ديال اكس تساوي الى بلس انفيني ديال 2 زائد الان اكس على اكس. حاول توقف الفيديو وكتب لي هاد المعطيات، كتب لي الاولى وكتب الثانيه، ها هي الثانيه كتبان عندك مزيان، وكتب لي الثالثه، وحاول تكتب تسجل الرابعه عندك، ها هي، وكتب لي الخامسه ها هي حداك، ياك كتبهم باش تشوف التصحيح، ما تزربش، خرج راسك ودار مع الاولى، وقف الفيديو تتوقفها وفهم باش كمل باش نشوفوا الاجوبه ديالنا. المثال الاول ليميت ديال بلس انفيني ديال سا اكس زائد 2 الان اكس كتساوي بلس انفيني. علاش اللي دارها مباشره وكتب هكذا وداز الحاجه اخرى غيحسبوها لي غلط؟ اسيدي نصحح ونقول علاش، لان هنا فما تكون عندك داله فيها الزائد او الناقص كتجزئها. الجزء الاول هو هذا 6 اكس، ياك اكس تساوي الى بلس انفيني، يعني بلس انفيني في 6 شنو غيعطيك؟ ها هي بلس انفيني. ليميت ديال بلس انفيني الان اكس في القاعده اش كتقول لك؟ الليميت ديال بلس انفيني في الان اكس ياك هي بلس انفيني، بلس انفيني في 2 كيعطينا بلس انفيني. على اشاره فقط، مثلا هنا عندنا ناقص 2 الان اكس، ما فيها باس نشرحوا هذه الخاصيه هذه. مثلا عندنا هذه ليميت ديال ناقص 2 الان اكس، فهاد الان اكس قلنا يؤول الى ماذا؟ الى بلس انفيني. بلس انفيني معنى كاين واحد جداء، بلس انفيني في هاد ناقص، هذا راه كيولي عندك هنا موال انفيني، صافي ردوا لها بال، زائد في الناقص كيعطينا ناقص ما نهايه. اذا هنا عندنا بلس انفيني، اذا كما كنشوف هذا عطاني بلس انفيني وهذا عطاني بلس انفيني، اذا بلس انفيني زائد بلس انفيني هي اش؟ هي بلس انفيني. المثال الثاني هنا عندنا اكس تساوي الى الصفر بحيث اكس اكبر قطعا من الصفر. فهنايا كما قلت كنقسم الداله، فهنا 6 اكس في الصفر، الا عوضنا الصفر هنايا صفر في 6 هي صفر، وهنايا شنو عندنا؟ اكس اكبر من زيرو، في اكس يؤول الصفر، اكس اكبر من صفر في الان اكس شحال كتساوي الان اكس؟ قلنا كيساوي موال انفيني، ياك
إذا فكرة واضحة، قاعدة طبقناها. إذا هنايا رجع يعطينا صفر، هنا غيعطينا موال انفيني. صفر مع موال انفيني هي موال انفيني، ماشي في هادي راه زائد، هادي راه صفر صفر في موال انفيني. صفر في موال انفيني ما كنهضروش عليه، حنا كنهضرو على الزائد. هذا صفر وهذا موال انفيني، يعني صفر موال انفيني كيبقى عندنا موال انفيني. نشوفوا المثال الثالث. فالمثال الثالث إكس سؤول إلى زيرو بحيث إكس أكبر من صفر، دير 5 إكس زائد إكس ألين إكس كتساوي صفر. علاش قلت كتساوي صفر؟ أجي نشوفو علاش. لأن الليميت ديال إكس أكبر قطعا من الصفر، يعني عندما إكس يؤول إلى زيرو ياك في 5 إكس، هذا هو عوضنا بصفر. صفر في 5 صفر، مشات ماش مشكل صافي. إكس يؤول إلى صفر، إكس أكبر من زيرو. قاعدة تقول إذا كان ليميت ديال إكس يؤول إلى صفر، إكس أكبر قطعا من صفر، فإكس ألين إكس كيساوي زيرو. مكنظنش صعيبة هادي باش تفهمها، واضحة. إذا كيساوي زيرو صافي. الصفر زائد صفر راهي صفر. مثال الرابع. مثال الرابع شفتو كيقول لي المثال الرابع. المثال الرابع كيقول لنا سيدي ليميت ديال إكس تساوي إلى بلوس انفيني ديال 7 إكس زائد إكس ألين إكس كتساوي بلوس انفيني. علاش؟ لأن الليميت ديال 7 إكس في البلوس انفيني هي بلوس انفيني، هاهي هي بلوس انفيني. 7 في بلوس انفيني هي بلوس انفيني. هنا إكس ألين إكس راهي بلوس انفيني. علاش؟ فرق كي غيتلف دابا الوراء، هذا مشكل غيتلف. فرق بين الليميت ديال إكس تؤول إلى صفر إكس ألين إكس كتساوي صفر. فرق بين هذا زيرو، هنايا إكس كون زيرو، هذا راه زيرو. وهنايا كنتكلمو علاش؟ على الليميت ديال بلوس لانفيني ديال إكس ألين إكس. هادي بوحدها كتعطيك بلوس لانفيني، وهادي بوحدها كتعطيك بلوس لانفيني، والبلوس لانفيني في البلوس لانفيني هي بلوس لانفيني، هي درنا هنا. إذا هنايا بلوس لانفيني زائد بلوس لانفيني ديال هادي كيعطينا اش؟ كيعطينا بلوس لانفيني. واضحة. المثال الخامس اش كيقول لي؟ المثال الخامس ليميت ديال بلوس لانفيني ديال 2 ان اكس على اكس كتساوي 2. منين جبتها؟ لأن ليميت ديال بلوس انفيني ديال الين اكس على اكس قاعدة كتساوي اش؟ كتساوي صفر. لاحظتو كنطبقو غير القواعد، مكنجيبوش شي حاجة من راسنا. كتساوي صفر، وهنا هذا صفر بقات عندنا 2. راه مثلا الناس اللي غادي مثلا نطرحو سؤال ليميت باغ اكزومبل ديال اكس تؤول الى بلوس لانفيني واخا ديال الين اكس زائد 5 بين قوسين تساوي. غنقول لك كتساوي بلوس لانفيني. غتقول لي علاش كتساوي بلوس لانفيني؟ حيت انا قلت لك عندما يؤول هذا الين ديال بلوس لانفيني، ياك اكس بوحدو كيعطينا بلوس لانفيني، ياك بلوس لانفيني زائد 5 هي بلوس لانفيني، يعني هذا كامل بلوس لانفيني، يعني الين بلوس لانفيني راهي بلوس لانفيني صافي. وضحت الصورة. نتكلموا على الشق الثالث اللي هو الاشتقاق. تعرفنا على مجموعة التعريف، تعرفنا على النهايات، الان نشوفوا الاشتقاق ديال هاد الدالة اللوغاريتمية اللي هو الان مثلا. فبصفة عامة القاعدة تقول الان يو بريم، الاشتقاق هو كنرمزو ليه بواحد الشريطة صغيرة كنقول يعني الان يو بريم هذه كيساوي ماذا؟ كيساوي يو بريم على يو، يو بريم على يو. لاحظتوها؟ يو بريم على يو صافي. شنو هي في الان اكس؟ مثلا نبغي نديرو الاشتقاق ديال الان اكس. ها هو مثلا الاشتقاق ديال الان اكس. اش كيعطينا؟ فالمشتق ديال الان اكس هو انك ناخذ اكس هذه، ها هو اكس بريم على اكس. مشتقة اكس، مشتقة اكس شنو هي؟ مشتقة اكس هي اش؟ هي واحد على اكس، واحد على اكس كما كنشوف. الان نمشيو نتعرفوا على مجموعة القواعد اللي كنحتاجوها في التمرين ديالنا. فمثلا عندنا اف وهذه مشتقة ديالها. إذا عندك أ، شنو هي أ؟ راه هي مثلا أرقام 3 7 8 مثلا. عندنا أ كنقولو حنا أرقام، هذوك الأرقام راه واضحين باش نخدم عليهم أنا، ماشي شي حاجة اللي صعيبة وتلفني في الخدمة ديالي.
مثلا كنقولوا ارقام، مثلا كنقول مثلا 3 مشقة 3 شحال؟ 0. مشقة 2 ارقام 0، فهمتي؟ ارقام. مشقة اكس هي كيفاش مشقة اكس؟ مثلا ها هي 5 اكس. شنو مشقة 5 اكس؟ هي 5، حيت قلنا قاعدة مشقة اكس هي اش؟ هي يعني مشقة 5 اكس هي 5. مشقة 6 اكس هي 6. 10 اكس هي 10، يعني صافي. واضحة الآن الفكرة سهلة. اكس أس ان، ما هي مشقة اكس أس ان؟ هاد ان هذا هو الأس تقيوه، كنهبطوه لتحت ها هو، وهذا كنقص منه درجة، كنقص منه رقم. مثلا عندنا اكس أس 3، إلا شقيناه اشنو كيعطينا؟ يعطينا 3. كنهبطو، قلنا الرقم هذا ها هو كيف ما كتشوفوا ان، كنهبطو هذا ان هذا كيهبط لتحت هنايا، وهذا كنقص منه الرقم 1. فغتولي عندنا اكس أس 2، يعني هذا الرقم هذا نقصنا منه رقم 1 صافي. يعني اكس أس 6 هي 6 اكس أس 5. هذه القاعدة صافي. مزيان. هنا كيكون عندك او في في، او في في هنا كدير او بريم في في زائد او في بريم. هنا هذا المثال هذا كياخذنا واحد العملية كتكون هي ln اكس، اكس ln اكس. هذه اللي قلنا الشقاق ديالها، هذه ردوا مع بالك تعطى في الامتحانات، ردوا لها البال مزيان. هنا كيكون في بيناتهم، يعني هي دي او في في. كناخذ ديك هذه احسن هي او مثلا اكس بريم، ها هي ln اكس زائد اكس هي نفسها، يعني او باش كناخذوا او بريم في في زائد هي نفسها بلا الشقاق، يعني او في الشقاق ديال هذا، يعني هنا ln اكس في ln اكس مشقة. مشقة اكس راه هي 1، تبقى عندنا غير ln اكس زائد هاد اكس تبقى ها هي في مشقة ln اكس. قاعدة قلنا هي 1 على اكس، نعقلو عليها مزيان. غادي يمشي لينا اكس مع اكس، اش غيبقى عندنا؟ ln اكس زائد 1 صافي. هذا هو الاشتقاق ديال هاد الحالة دي مثلا. يعني هنا كما كنلاحظوا هنا مشقة ln اكس هي 1 على اكس، يعني فيما نشوف ln اكس بوحدها عرف الشقة ديالها 1 على اكس. هنا او زائد في، او زائد في هي هذا بوحدو او بريم زائد هذا بوحدو في بريم، او بريم زائد في بريم صافي. واضحة المعطيات. نشوفوا المثال الأول اللي هو كيقول لي اف دو اكس كتساوي 5 اكس زائد ln اكس. المثال الثاني كيقول لنا هو اف دو اكس كتساوي 5 زائد اكس ln اكس. والمثال الثالث هو اف دو اكس كتساوي اكس او كاري زائد 1 ناقص ln ديال اكس زائد 3. والمثال الرابع كيتكلم لنا هنايا على القاعدة ديال اف دو اكس كتساوي 3 اكس أس 4 ناقص 5 اكس زائد ln 5 اكس زائد 1. يعني هنا واضحة القاعدة 3 اكس أس 4 ناقص 5 اكس زائد ln ديال 5 اكس زائد 1. هادو أمثلة مطالبين أنكم تسجلوهم نتوما. مثال واحد ها هو 5 اكس زائد ln اكس. مثال الثاني هو 5 زائد اكس ln اكس. مثال الثالث اكس او كاري زائد 1 ناقص ln اكس زائد 3 كما كنشوفوا. والمثال الرابع وهذا الأخير في هذه الحصة هو 3 اكس 4 ناقص 5 اكس زائد ln اكس ديال 5 اكس زائد 1. هنا مطالب أنك كما كنقول دائما توقف الفيديو وتنجز لي هاد العمليات هادو ومباشرة نتبعوا التصحيح. هنا الجواب على العملية الأولى فكنقولوا اف دو اكس كتساوي 5 اكس زائد ln اكس. ملي كنديروا الاشتقاق يعني كنشق هذا بوحدو وهذا تا هو بوحدو، كندير لك واحد كندير الاشتقاق ديالو. فمشقة 5 اكس الا تذكرتوا اكس هي اش؟ هي يعني هي 5 هاي زائد هاي زائد. قلنا مشقة الان اكس ما بقاش نفكر فيها بزاف، قاعدة هي 1 على اكس، يعني لنا مطالبين نتوما تراجعوا القواعد ديالكم صافي. 5 هنا من احسن واحد المقام اللي غنحتاجوه. هنا المقام بحال كنقولوا هنا 1، بحال كنقول هنا 1، والمقام حنا بغينا يكون اكس، فهنا غنضرب في اكس وهنا غنضرب في اكس. 5 في اكس هي 5 اكس ها هي. المقام اصبح عندنا اكس اكس، يعني المقام واحد هو اكس زائد 1 ها هي كتشوفوا فيها. المثال الثاني كذلك 5 زائد اكس ln اكس، كنستعمل كل وحده كندير لها الاشتقاق ديالها هي 5 مشقه و اكس ln اكس مشقه.
مشتقة 5 مشتقة العدد هو صفر، ما كيبقاش عندي. وهاد اكس الين اكس كيف ما تبعتو معايا في الشرح ديالو دابا اللي سبق، ان اكس الين اكس هي او في في، كنشقها هي او بريم في في زائد هذا اكس في الين اكس بريم. مشتقة اكس هي واحد، مبقاتش عندي، بقات عندي الين اكس زائد اكس في واحد على اكس، هنا كنختزل الاكس مع اكس مبقات عندي واحد، هاي يعني الين اكس زائد واحد. المثال الثالث اللي كنتكلموا عليه هو اف دو اكس كيساوي اكس او كاري زائد واحد ناقص الين اكس زائد 3. فهنايا غناخدو الشقاق ديال هذا، يعني كل واحد الشقاق ديال واحد، هنا ها هي مشتقة ديال واحد، و الين اكس زائد 3 ها هي مشتقة ديالنا. فمشتقة اكس او كاري كيف ما قلنا اكس او كاري اش كندير؟ كنهبط الاس ها هو، وكنقص 2 ناقص واحد هي اس واحد، ما كنكتبوش. مشتقة واحد صفر. وهنا ردوا معايا البال، هذه كلها اكس زائد 3 هي او، حنا قلنا قاعدة ln u بريم، ln u بريم الشقاق هو او بريم على او، يعني هذاك الداخل ديالو كنشقوه وكنقسمو عليه. مشتقة 3 صفر، مشتقة اكس هي واحد، هنا بقات عندنا ناقص واحد. هنا كيف ما كتشوفوا عاوتاني هنا عندنا واحد المقام واحد، المقام هو اكس زائد 3، هنا عندنا واحد ناقص، فوحدت المقامات، فاكس زائد 3 ضربتها في البسط في المقام وضربتها كذلك في البسط، فاثنان اكس في اكس زائد 3 ناقص واحد. كيف ما كنشوفوا هنا غنشر 2 اكس في اكس هي 2 اكس او كاري، 2 اكس في 3 هي 6 اكس ناقص واحد. هذه هي جواب ديال السؤال الثالث. عندما نتكلم على الحالة الرابعة مهمة هي اف دو اكس كتساوي 3 اكس 4 ناقص 5 اكس زائد الين 5 اكس زائد واحد. فهنا الدور ديالنا بغا نعرفوا واحد القاعدة، عندنا العدد و اكس أس 4 في الشقاق، وقلنا بأن اكس أس 4 كنهبطوا 4 وكنقصوا درجات الأربعة كتولي 3، ولكن هاد 3 فين غتبقى 3. هذا اللي بغيت نقول لكم، يعني هاد الربعة ما كتهبط كتولي مضروبة في 3، هي 3 في 4. مثلا هاي مثلا عندنا 6 اكس أس 2 الشقاق، هاد 6 ما تشغلكش فيها، خليها ها هي هذه هذه الشق طبق على الشقاق، هي في 2 اكس أس 2 ناقص واحد تبقى هكاك، 6 في 2 الآن هي 12 اكس، يعني مباشرة كنهبط أنا كنقول هذه جوج 6 هي 12 اكس صافي. هنايا هي 12 اكس أس 3، هنا 5 اكس يعني اكس هي هي 5 ناقص 5 ها هي، و 5 اكس زائد واحد بريم على 5 اكس زائد واحد. علاش؟ لأن الان او بريم كناخدو او بريم على او. مشتقة واحد صفر، مشتقة 5 اكس هي 5 على المقام 5 اكس زائد واحد. دائما متنساوناش في الاشتراك في القناة، تشجيعا لنا، بارطاجيو القناة لمجموعة الأصدقاء باش كلشي يستافد. ديروا لنا جيم، فعلوا لنا الجرس، ما ديروا الاشتراك، كومونتيو، عطيونا اسئله ديالكم، عطيونا الراي ديالكم في الفيديو، اي تدخل اي راي فاحنا كناخذوا به باش نصحوا الفيديوهات المقبلين ان شاء الله. وحنا راه الاشاره الهاتف ديالي دائما راه عندكم في القناه، اللي بغى يتصل بيا في الواتساب في اي وقت نحنا متواجدين.